صباغة باللون البني مستحيل تخرج لك الشعر اورانج مع هاد الوصفة هادي. الا تبعتي الطريقة والمكونات اللي غادي نعطيكم اكيد غادي تنجح معكم الوصفة. بالنسبة لهاد الوصفة هادي طبيعية 100%، ما فيها حتى شي حاجة اللي غادي تضر لينا الشعر ديالنا، بالعكس. بالاضافة لتلوين الشعر غيكون عندنا منع تساقط الشعر، غادي تخلصوا تماما من القشرة ان شاء الله. تابعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر. ما تنساوش ديروا لايك البنات. اول مكون عندي هنايا هو الشاي الاخضر او لا شاي، المهم الشاي الاخضر تقريبا ملعقه كبيره ديال الشاي الاخضر، وغادي نضيف لها القهوه العاديه المطحونه، القهوه او البن. القهوه بدون اضافات. تقريبا ناخذ ملعقه كبيره ديال القهوه. القهوه البنات راه جد رائعه للشعر، وكذلك جد رائعه للشيب، كتغطي لينا الشيبه البنات بطبيعه الحال مع المداومه. هنايا غادي نضيف ملعقه ديال قشور الرمان. قشور الرمان كذلك كيدبغ لينا الشيب، بالنسبه لي عندها الشيب كيدبغ وما كيبقاش ليه داك اللون. وممكن الا ما عندكمش قشور رمان مطحونين تضيفوا غير القشور عادي واخا ما يكونش مطحون، اللي متوفر عندكم. سواء المطحون او لا اللي كيكون هكا قشور تقدروا تضيفوه. هنايا عندي حبات ديال القرنفل او المسمار بالنسبه للاخوات اللي على برا. المسمار تقريبا 10 ديال الحبات ديال المسمار. وعندي هنايا زريعه ديال البصله، زريعه البصل، كيف كتشوفوا معايا شويه ديال زريعه البصل، ولا ممكن تضيفوا السانوج اللي بغيتو. المهم انا زريعه البصل كتوافق الشعر ديالي مزيان. هنا ضفت السالميه او الميراميه، تقريبا حفينه ديال السالميه. والسالميه حتى هي كتعالج لينا الشيب، معروفه البنات السلميه كتعالج الشيب. وهنايا عندي السواك، وهذا الشكل ديال السواك. بالنسبه للاخوات اللي كيقولوا لي ما عرفناش شنو السواك، هذا هو السواك المغربي. غناخذ تقريبا منه شويه وغادي نضيفو وهنايا غادي نضيف تقريبا كاس كبير ديال الماء. صافي هاد الخليط ديالي كنديرو على نار مهيله. ملي كتوصل عفوا البنات، ملي كتوصل لمرحله الغليان كنقصولو البوطه وكنخليوه 10 ديال الدقائق، ومن بعد نرجع معكم نصفيو الخليط ونرجع معكم باش نكملوا باقي الخلطه ديالنا او الوصفه ديالنا البنات. صافي انا غادي نحطها على النار ونرجع معكم ان شاء الله. هنا من بعد ما دازت 10 ديال الدقائق ها هو الخليط ديالي واجد. صافي غادي نحطو جانبا وغادي ندوز نخلطو المكونات الجافه في هذا البول، اي بول عندكم تقدروا تستعملوه. غادي نحتاجو اول مكون في هذه الوصفه، غادي ناخدو تقريبا ملعقه كبيره ديال الكركم. الكركم ديال الطعام البنات، المهم نتوما ديروا على حسب الطول ديال الشعر ديالكم بطبيعه الحال. انا هنا درت ملعقتين من الكركم. نضيف الحنه. الحنه البنات راها جد رائعه للشعر. وبالنسبه اللي كتقولك الحنه كتوقف لي الشعر، غنعطيكم الطرق باش ما تنشفش لكم الشعر ولا توقف لكم شعركم. ضفت هنا 2 معالق ديال الحنه العاديه البنات، الحنه ديال الشعر، الحنه بدون اضافات، يعني الحنه بوحدها. وغادي نضيف العكر الفاسي البنات، راه جد رائع في تلوين الشيب والشعر البنات، كيعطي واحد اللوين فن، كيعطي واحد لي غوفلي اكاجو غزالين البنات. صافي وهنا غادي نبدا نضيف الخليط ديالي السائل وكنخلط.
غادي نبقاو نضيفو بشويه حتى كنحصلوا على الخليط اللي بغينا، القوام اللي بغينا يكون قوام كريمي باش يسهل علينا اننا نطبقوه على الشعر ديالنا بطبيعه الحال. هنا مازال غادي نضيف لان مازال ثقيل الخليط، غادي نضيف مازال. وغادي نبقى نخلط المكونات ديالي. نزيد نخلط مزيان. مازال غادي نحتاج نضيف نضيف السائل، مازال ثقيل عندي الخليط. بالنسبه لهاد الخلطه هادي راه ضروري كنخليوها تخمر على الاقل واحد الساعتين، وإلا قدرتو تخليوها ليله كامله راه احسن. ما قدرتوش وكنتو مزروبين بالوصفه تقدروا تخليوها غير ساعتين وعاد طبقوها على الشعر ديالكم بطبيعه الحال قبل تنضيفوا الاضافات اللي غادي نزيدو ان شاء الله. هنا غادي نعصر هاد المكونات هادو باش ناخد هاد المويها كلها باش نخلط بعد ان شاء الله كيف كتشوفوا معايا. العصاره راها اللوين ديالها غزال. صافي وهنايا كنظن صافي حصلت على الخليط اللي بغيت. المهم خلطت هاد المكونات هادو، خلطوا جيدا. بالنسبه للاخوات اللي قلت لكم كينشف ليهم الحنه، كتقولك الحنه كتنشف لي شعري كتوقف لي شعري، تقدروا تضيفوا صفار البيض راه غادي يرجع لكم شعركم رطب، بالعكس يخرج الشعر ناعم. واخا ديري الحنه واخا ديري الخلطه تقدروا ديروا صفار البيض. وإلا ما بغيتوش صفار البيض تقدروا تضيفوا الزيوت اللي عندكم، اي زيت عندكم تقدروا تضيفوه، يعني ما كاينش مشكل. اي زيت نتوما كتفضلوه للشعر ديالكم وكيعجبكم تقدروا تضيفوه. وصفار البيض كيف قلت لكم راه كيناعم الشعر، ما كيبقاش الشعر ناشف نهائيا. انا هنا درت خل تفاح، ضروري خل التفاح البنات باش يثبت لينا اللون. وبطبيعه الحال تقدروا تضيفوا قلت لكم صفار البيض اولا الزيت. انا هنا غادي نضيف غير واحد المعلقه ديال الزيت. نتوما يمكن لكم تضيفوا الزيوت اللي بغيتو. انا هنا زيت عندي زيت السمسم غزال البنات، زيت السمسم للشعر كيقوي الشعر وكيرطبو. الا بغيتو الطريقه كيفاش كديروه خليوها لي في التعاليق ونصايبو معكم ان شاء الله. صافي وهنا خلطت جيدا. المهم الطريقه كيفاش غادي نستعملوا هذه الوصفه كيف قلت لكم كنخليوها ساعتين تخمر، من بعد كنطبقوها على كامل الشعر ديالنا وكنخليوها 4 ساعات حتى ل8 ديال الساعات. ومن بعد كنغسلوا الشعر ديالنا عادي، كنغسلوه غير بالماء البنات. الشعر ديالنا كنغسلوه بالماء ومن بعد كنعاودو نديرو الوصفه في تاني النهار. كنديرو الوصفه تاني وكنخليوها 8 ديال الساعات على الشعر ديالنا وعاد كنغسلو بالشامبوان. وهكا كنحصلوا على اللون زوين البنات. طبقوا الطريقه اللي كنقول لكم وان شاء الله غادي تنجح معكم الوصفه بطبيعه الحال، وغادي تلون لكم الشعر وبالاضافه غادي تغطي لكم الشيب ان شاء الله. المهم الا وصلتوا حتى لهنا الكبيدات ديالي ما تنساوش ديروا لايك للفيديو وتبارطاجيوه مع الاهل والاحباب باش هكا تعم الفائده وتزيد العائله ديالنا تكبر ان شاء الله. وفي امان الله.